في غازا. اي باش فهمت اللي هو نتبعوا ال circuit فوق، نتبعوا ال circuit. هاي ال blocage هاو. نتبعوا ال circuit. واضح ولا؟ donc l'entrée تاع الماء بارد puisque هي mixte chaudière هذه. l'entrée تاع بارد ما بارد. à droite، وال sortie تاع l'eau chaude وين ولا هذا. donc هذايا قد ايه ال filetage نتاعو كبر؟ 20. تقول لي بالسياسة. 20. 20، 27، وهذايا قداش كبروا donc؟ 15. 15، voilà les filetages entre ال 20 وال 15. ال 20 départ retour، départ gaz، les arrivées entrée eau froide، sortie eau chaude 15. Voilà، c'est bien. اجاني انت من هنا، انت بديت معاهم من الاول ولا لا؟ من بعد. لا لا، خلطت معنا من الاول. يعني خلط عليها. على هذه خلط من الاول. خلط. هذه chaudière mixte ولا simple؟ mixte. شو معناتها mixte؟ mixte، سخن الدار تحت مسكون. يعطيك الصحة.